السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعة مباركة يا رب، تشافي كل مريض وترحم والدينا وترحم جميع أمة محمد، وتفك الضيق على كل واحد، وتعطي أي واحد داكشي اللي بغا في خاطره، وتفرج على كل مكروب يا أرحم الراحمين. وأخيرا الملك البحري تحرر. شكرا للعامل ديال كازا، شكرا للقايد، شكرا لرجال الأمن كاملين والسلطات المحلية. كنا كنبغيو نجيو نعومو في هذا البحر ديال بوزكورة، دار بوعزة طماريس، ماشي بوزكورة، دار بوعزة. كيقولك بحر privé، plage privée، يعني ما تعوميش فيه نتيا، هو البحر ديال الله اللي دايرو. البحر خلقو سيدي ربي، وبنادم شاريه مستغلو، كيتمتع منه، كياكل وتيشرب وتيتبرع به، ولكن ربي كبير. إن الله يمهل ولا يهمل. اش من فنادق هنا، واش من مطاعم، restaurant ديال الحوت وديال قلة الدين المنكر. كاينه واحد المرسى تما كنا كناخذ منها الحوت بكري، كان الحوت فيها رخيص، السمك انواع السمك تيصيدو تيبيعو في المرسى، ولاو هما اللي مستعمرين شادينها ما تقدرش تدخل لها، الحوت ولا طالع للسما. ولكن ربي كبير، من بعد سنين وأعوام وهما ممتعين في هاد الشي مستغلين الملك العمومي البحري. كل شيء كان ولا الخبر كان. المهم المغرب اليوم ديال 2025 غيكون بدون عشوائي، داك البني العشوائي كله في المملكة كامل غيطبق. راه مشاو la ferraille، الحي الحساني، سوق دالاس كرطوه، الحي المحمدي، داك البني العشوائي اللي كانوا دايرين شادين ديورهم واخدين الجرادي بانين فيهم وكيكريهم لعباد الله بالثمن باهظ. المهم فين ما كان شي دور الصفيح غير ما تبقاش، لانهم كيوجدوا المونديال ان شاء الله الرحمن الرحيم. غير دائما خص يكون البديل، الناس اللي كيكونوا ساكنين وما تيلقاوش فين يمشيو. اما هاد الناس هادو عندهم هاد la piscine كله غيتهدم. هنا راه بداو كيهدموا في المسبح باش الماء يمشي يرجع للبحر بلاصتو. سبحان الله، كلشي هادشي فوق رملة ديال دار راح البحر ديال دار بوعزة، كلشي هادشي عشوائي مخول. وحتى الكهرباء كانوا واخدينه بدون علم المسؤولين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نقول لكم تبقاو في امان الله وحفظه، دمتم سالمين.